بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة ومهمة جدا وتهم كل الناس اللي عاوزة تعرف معلومات عن الأورام السرطانية وإيه الجديد في علاجها. وأنا كنت بتفادى برغم إن في أبحاث كتيرة بتقابلني على موضوع السرطان وأدوية جديدة للسرطان والكلام ده، وده تخصصي ان انا اتكلم عليها في الحلقات بتاعتنا، نظرا لان انا ما كنتش بلاقي حاجه تسمى بريك ثرو، يعني صيحه جديده او انجاز علمي جديد او حاجه تهم كل الناس وتهم بالذات الاطباء اللي بيعالجوا مرضى السرطان. لغايه ما قابلني البحث ده بيتكلم عن حاجه رهيبه واتطبقت وخدت موافقه من الهيئه الاتحاد الاوروبي، هيئه الرقابه على الادويه الاوروبيه اسمها ايميا، وخدت كمان موافقه من هيئه الرقابه على الادويه الامريكيه الاف دي اي. خدت الموافقه الاوروبيه سنه 18 وخدت الموافقه الامريكيه سنه 19، يعني من وقت قريب جدا، وبدا انتاج وبدا انها تبدا تطبق على العيانين ويعملوا التجارب على العيانين البشر. تعالوا بينا بس نتكلم عن الحكاية عشان نفهم الموضوع ده، موضوع بحث جدا وموضوع مليان جدا عشان نفهم الحكاية دي. مرض السرطان من الأمراض اللي علاجها ما زالت البشرية متخلفة فيه بدرجة كبيرة جدا، والعلاج كله بيبقى إما علاج كيماوي، وانتوا كلكم عارفين أعراضه الجانبية غير موضوع تسقيط الشعر والعقم وخلافه، إن هو المريض نفسه بتحصل له مناعة ويفقد الدواء استجابته وبيضطر يوقفوه، زائد إن المريض إذا اللي عنده السرطان ده توقع ان هو يعيش بيه، بالذات سرطان الكبد، وده ثالث اكتر الانواع السرطان شيوعا في العالم. متوقع ان يعيش من 6 اشهر ل 20 شهر بالكثير برغم كل العلاج الكيماوي اللي بياخده. في علاج كمان اسمه العلاج الاشعاعي، بيجيبوا الاشعه زي الاشعاعات النوويه دي والكلام ده، يحطوا العيان ويسلطوا الاشعه ديت على مكان الورم عشان يحاولوا يقتلوا خلايا السرطان. كل ده في الاخر بيفشل. في كمان حاجة كانت موجودة للحاجات اللي مفيش بقى ينفع معها عملية ولا إشعاع ولا الكلام ده، حاجة اسمها مايكروويف أبليشن. يعني إيه؟ يعني إنك أنت تستخدم موجات الميكروويف. هتقول لي موجات الميكروويف اللي بنسخن فيه الأكل ده؟ بنسخن فيه، هو ده. بيعملوا إيه؟ بيعملوا ساق حديد كده، ساق بيسموه بروب، متصل بجهاز بيطلع موجات ميكروويف ويدخل جوه الجسم لغاية ما يوصل للورم، بيبقى محدد الورم وعارفه وعامل أشعة وشايفه، ويدخل الحته البروب ده لغايه ما يوصل لمكان الورم ويبدا يطلع اشعه الميكروويف دي تسخن المكان. فما تسخن الخلايا بتحرقها، فتبدا الخلايا تموت ويقضي على معظم الكتله السرطانيه دي. مشكله الميكروويف ابليشن ده، استخدام الحراره العشوائي ده مش بس بيموت خلايا السرطان، بيموت جزء كبير جدا من الخلايا العاديه المحيطه، ومع ذلك بيستخدم. وذلك انا بقول لك ان كل الحاجات دي في الاخر اخرها بتطول عمر المريض شهور بسيطه. وفي كمان زرع الكبد والكلام ده. لغايه ما قابلت بقى الحكايه بتاعت النهارده دي، استخدام موجات الراديو العاديه بتاعت الموبايل وبتاعت الراديو اللي احنا بنستخدمه ده، موجات عاديه جدا بستخدمها انها تقتل بيها خلايا السرطان. ايه الحكايه عشان نفهم بقى الموضوع الرهيب ده؟ الحكايه بادئه من حوالي 10-15 سنه، ان هم لقوا ان كل كائن حي وكل خليه لها تردد، والتردد ده انا لو ظبطت الجهاز بتاعي على التردد ده اقدر ادي طاقه للخليه دي واقتلها بدون ما اثر على الخليه جنبها. هتقول لي ازاي الحكايه دي؟ اقول لك ارجع بقى للفيزياء. كان زمان بيعلمونا حاجه اسمها الشوكه الرنانه، وهتشوفها عندك هنا دلوقتي. لو انت عندك شوكه رنانه وخبطت عليها بزنه بتردد معين وجنبها شوكه تانية لها نفس التردد، الشوكه التانية اللي بعيده عنها دي تمتص منها طاقه وتهتز هي اخرى وتطلع صوت. تخبط على الشوكه اللي على I silence this fork. We just may hear the other singing its tone. العالمين بدات تتهز وتطلع صوت هي كمان. فاذا انا ممكن انقل طاقه بين حاجتين ترددهم زي بعض عبر المجال الفراغ ده. هتقول لي طب والحكايه دي هتفيدنا احنا بايه؟ اقول لك ما هو واحده من دول هتبقى الجهاز بتاعنا اللي بيطلع التردد، والثانيه هتبقى هي الخليه اللي بتلقط التردد ده، والاثنين لازم يبقى ترددهم زي بعض. اديك مثال تاني. الناس اللي بتشحن الموبايل بتاعها بالشحن الجديد كده اسمه وايرلس تشارجر يا جماعه، اللي بيتحط في العربيات، بتبص حط الموبايل تحطه على البتاع كده من غير سلك ومن غير اي حاجه، تبص تلاقيه عمال يمتص طاقه ويشحن. بيشحن ازاي؟ تردد بتاع الشاحن اللي جوه الموبايل وتردد اللي بيشحنه واللي في العربيه زي بعض.
فاول ما يشتغل الشاحن بتاع العربيه يدي طاقه للموبايل ويشحنه. يعني اذا انا ممكن انقل طاقه من العربيه بطاريه العربيه الى الموبايل واشحنه. ممكن استخدم الموجات دي واكسر بيها ازاز. فالكلام ده موجات الراديو ديت تقدر تتنقل، بس بشرط ان يبقى التردد واحد. فجوهم الجماعه دول جماعه مخهم يعني لاسع خالص، ده في الطيران الجماعه دول. قال لك طيب ما نشوف بقى الكائنات الحيه كل واحد فيهم نعرف تردده، ودي عمليه كانت صعبه جدا. فبقوا يجربوا على كائنات حيه يعني بدائيه، خلايا زي الاميبا والبراميسيوم والحاجات دي، ويظبط على التردد بتاعها ويدي طاقه. الخليه تمتص الطاقه دي وتفرقع تتفتت خالص، زي ما هتشوف عندك في الفيديو كده ان الخليه لما بنسلط عليها اشعه بتلاقي الخليه عماله تتفرتك حتت. جابوا حاجه تانية كمان، قال لك طيب احنا ظابطين على الخليه دي وهنجيب جنبها خليه تانية. هتشوف عندك كده كائن حي عمال يجري ويلعب كده وجنبه خليه كبيره، انا بقى هظبط على الخليه الكبيره دي وهسلط على الخليه الكبيره واشوف الكائن الحي ده هيتاثر كمان جنبها ولا هيفضل عايش. سلط يا عم، هتبص تلاقي فيه بروز والبتاع عماله تنفش وهوب بدات تفرقع، والكائن الصغير اللي جنبها ده عمال يجري ويلعب ما جرالوش حاجه. قالوا طيب خلاص كويس، نروح بقى نشوف الخلايا اللي جوه الجسم ونعرف تردداتها. فبحثوا في بحث نشروه سنة 2009، يعني شوف بقى 2009 11 سنة، 15 نوع من أنواع السرطان عرفوا التردد بتاعها، تردد الخلايا الخاص بتاعها بالهرتز، وإن التردد ده في رينج معين لازم أنت تكون الجهاز بتاعك ظابطه عليه. فبدأوا جابوا نوع من اللوكيميا، خلايا اللوكيميا زي ما تشوف عندك كده، وبدأ يظبط على التردد بتاعها ويدي التردد، وهوب الخلايا شوية كده تروح ممتصة تلاقي عمالة تتفرقع وتموت. جربوا الحكاية دي مرة واثنين وثلاثة وعشرة، وبدأوا بقى يصمموا الجهاز العجيب بتاعنا. جهاز عامل زي الموبايل زي المحمول بالظبط بس أكبر شوية، وبيتشحن بشاحن ويطلع منه سلك بحتة كده زي المعلقة، تحطه فوق لسانك ويستمر الموضوع ده ساعة أو 2 أو يعني 3 ساعات في اليوم على 3 مرات. مشغل الجهاز والجهاز بيطلع موجات صوتية مظبوطة على خلايا السرطان، وجربوا بقى على سرطان الكبد. الخلايا الترددات اللي بيطلعها الجهاز دي هتوصل من دماغ الإنسان لرجليه رغم إنها على لسانه. واي خليه سرطان موجوده، اي خليه سرطان موجوده في الحته دي كلها في الكبد وغير الكبد، ساعات خلايا السرطان بتسرح كده تروح بتعمل حاجه اسمها ميتاستيزس، بتجري في اي مكان، هتروح لها وتديها الطاقه دي تشحنها الطاقه. الموجات دي بقى مش حراريه، موجات راديو عاديه زي بتاعت الموبايل بس لها تردد مخصوص، فبالتالي لا هتحرق حاجه ولا هتعمل حاجه، ومحدش في الجسم هيمتصها غير الخليه اللي ترددها بالظبط زيه. فتحط الجهاز 2 3 لمدة أسبوعين ماشي، وتبص تلاقي معظم خلايا السرطان ماتت. فجربوا على عيني، جربوا على 41 عيان من قبل ما ياخدوا الموافقة بتاعة الاتحاد الأوروبي، وبعد كده خدوا كمان موافقة الهيئة الرقابة الأدوية الأمريكية الFDA، ودي يعني عشان تاخد موافقتها يعني صعب. بل بقى بالعكس، هيئة الرقابة الدوائية الأمريكية مش ادتهم موافقة، ادتهم تصنيف بريك ثرو. بريك ثرو دي يعني صيحة، يعني هذا النظام الجديد ده صيحة في الطب، يعني هم صنفوهم ان هم عاملين صيحة بريك ثرو، عاملين اختراق. والا انا ما كنتش اصدق الكلام ده او اشرحه، لان انا مش مستعد اورط نفسي في حاجة تطلع يعني في شنك في الاخر. حط العيان ده تديله الجهاز، يعني العمليه هتبقى عامله ازاي؟ تروح لاكبر دكتور في الاورام تقول له انا خدت كيماوي وخدت حاجات والكلام ده كله ما جابش نتيجه، يروح قايل للتلميذ بتاعه المساعد بتاعه اطلع يا ابني هات له الجهاز المحمول بتاعنا بتاع الترددات وشوف ايه، خد منه عينه من الكبد بتاعه اعرف تردد الخلايا كام. يعني دي برضه ميزتها او يعني مشكلتها ان كل مريض لازم تعرف تردد خلايا هو، مش عموما خلايا سرطان الكبد، سرطانه هو. تاخد خزعه كده بيسموها او تحليل دم وتعرف تردد بتاعه كام وتظبط الجهاز على التردد. تقول له خد الجهاز ده بقى 3 ساعات تقعد عليه على لسانك، حاطط البتاع تحت لسانك كده ولا فوق لسانك، وتقعد لنا كل يوم 3 ساعات كده متقطعين مشغل الجهاز وما يفضى تشحنه، وتجيب لنا بعد اسبوعين الجهاز تاني، او تيجي تعمله عندنا بقى وناخد منك فلوس كتير جلسات. المهم يعني ما اعرفش بقى هيعملوا في الحكايه دي تبص تلاقي معظم خلايا السرطان ماتت.
واللي جربوه على العيانين جربوا على 41 عيان، وجربوا على بعدها دراسة تانية اللي هي 12 دي على 18 عيان. ومعظم العيانين فترة بقائهم طولت قوي، يعني مثلا كان مريض السرطان ده على الكيماوي وعلى البهدله دي كلها اخره 6 اشهر 20 شهر، فبدات فتره بقائهم تطول اكتر، يقعد له بقى سنتين ويقعد له 3، وبعضهم قعد فتره طويله وبعضهم ما جابش معاه نتيجه كويسه. يعني في حوالي نسبه 40% من الناس جاب معاهم نتيجه كويسه قوي، ونسبه ثانيه ما جابش معاه خالص، ونسبه ثانيه كان يعني تحسن بسيط. شوفوا يعني الجهاز موجود خلاص، هو اعتمد من اوروبا ومن امريكا وبداوا ينتجوا الجهاز. طبعا هينزل غالي في الاول كالعاده للاسف، ولكن يعني انا حاجه بقدمها للدكاتره المستشفيات الكبيره والدكاتره الكبيره تبدا تجيب الجهاز زي المحمول، يعني مش هيبقى مشكله كبيره قوي، وبعد ما ينتج بكميات كبيره هتلاقي ثمنه يعني قريب من الموبايل الايفون ولا اي حاجه. هيوصل بقى للعيادات الصغيره تجيبه كمان. دلوقتي بقى بيعملوا ايه عشان يزودوا الفعاليه بتاعته؟ يقولوا ايه، احنا بقى ندي الجهاز ده مع دواء من الادويه القديمه، بس يستخد بجرعه قليله شويه بقى، ما يبقاش دواء كيماوي بقى خطر. ندي بالذات في سرطان الكبد في دوايين مشهورين قوي، دواء اللي اسمه السورافينيب، وده الدواء دلوقتي الدواء ده البرشام، يعني اي مريض سرطان كبد بيروحوا جايبينه ومديهوله، وللاسف يعني شفت حالات كتيره جدا الدواء ده فشل معاها وما جابش معاها نتيجه خالص. فبيعملوا بقى كومباينيشن بين الدواء ده وبين السورافينيب اللي هو النكسافار، اللي اسمه نكسافار في الاسم التجاري بتاعه، او هيعملوا كمان كومباينيشن بين العلاج ده وبين الريجورافونيب، ده واحد نازل تاني جديد جدا برضه لعلاج دواء برشام لعلاج سرطان الكبد، او اسمه ستيفارجا تلاقي الدكاتره بتوع الاورام عارفينه وسمعوا عنه وبداوا يعالجوا بيه العيانين. فباختصار احنا قدام انجاز علمي وصيحه علميه، ومش بس نظريه ولا بحث، لا ده طبقت والاجهزه بدا انتاجها وهي شغاله، وخد تصريح من العالم الاول كله، وطالما خدت منهم التصريح هتتباع عندهم، وكلها شهرين 3 بعد ما تتباع عندهم تبص تلاقيها بدات تنزل في المستشفيات الكبيره، ثم تنزل حتى تصل الى اصغر المستشفيات. ده انجاز علمي لا يمكن تخيله. لم أكن أتخيل هذا الإنجاز، أن سيحدث في يوم من الأيام إن أنت تحط جهاز في جيبك زي الموبايل كده وتوصله على جسمك وتشغله، يقوم يموت لك خلايا السرطان بس بدون ما يمس شعرة واحدة من شعرك. حاجة لا يمكن تخيلها وفوق الوصف، وأرجو أن يبحث عنها الدكاترة بتوع الأورام ويبدأوا يكونوا أول الناس اللي تجيب الجهاز ده وتخليه عندهم. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.